بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أهلا وسهلا بحضراتكم. معنا مشكلة النهاردة في لاب ديل. اللاب ده جاي قاطع باور زي ما احنا شايفين كده، ولما بنوصله على الباور سبلاي بنلاحظ ان اللاب بيسحب امبير على الباور. يلا بينا مع بعض نشوف المشكلة فين. بعد ما سمينا اللاب كده يا جماعة مع بعض، اللاب زي ما احنا شايفين كده قاطع معانا باور خالص، والمشكلة او العطل ده متكرر في اللابات وبيجي لنا كتير جدا. ولكن لما بنوصل الادابتور او الشاحن بيفصل معانا، او لمبة البيان بتفصل معانا بالمنظر اللي احنا شايفينه كده مع بعض. مبدئيا احنا عندنا شورت على خط 19. فكينا اللاب كده وخدنا نظر زي ما تعودنا او زي ما قلنا وكررنا في اكتر من فيديو يعني الكشف الظاهري من الحاجات المهمة جدا. احنا فكينا اللاب والقينا نظرة كده عليه. فمن حيث المبدأ مفيش عندي اي شغل، يعني اي حاجة فيها حرق او حاجة. فكينا هنا المذر بورد بره. هنيجي نبص كده مع بعض على سوكت الشحن. فما لقيناش اي حاجة تدل على الحرق او الشياط او اي حاجة. فالشورت عندنا هنا في قطعة ومعلهاش يعني حرق او اي حاجة. زي ما احنا شايفين كده السوكت بتاع المدخل الشاحن بيعدي على ملف ومنه على مسفت الاول. احنا شايفين كده مع بعض، احنا عاملين عليه بالجفت ده المسفت الاول، وبيعدي منه على المسفت التاني الصغير اللي جنبيه ده، وبعديها بيطلع على مقاومة، ومن المقاومة دي بتبدأ 19 تتوزع في اللاب. مبدئيا كده هنجيب الابو على وضع الصفارة، وهنقيس. بما اننا في شورت هنا على خط 19 الادابتور بيفصل بمجرد ما بنوصله، فهنقيس الموسفيت الاول وهنشوف واصل منين. يعني هنشوف اللي عايزين نحدده، هناخد اللي على وضع الصفارة، ومن هناخد ده احنا هنقرب دلوقتي مع بعض بالكاميرا. نحط اي واير من واير الابو على مدخل الشحن او الشاحن، ومن الفلاتة بتاعت الشحن دي على الملف، ومن الملف ده زي ما قلنا قبل كده ده عبارة عن سلك. فماشي الملف ده وعاطي للموسفيت اللي احنا عاطينا عليه يعني بالابو ده. بقياس الموسفيت ده لاحظنا ان في شورت على العطل ده متكرر في اغلب لابات او في اغلب المذر بورد بتاع اللابات، بيجيلك بصفة مستمرة وخصوصا على الموسفيت الاول. يبقى مبدئيا كده عندنا شورت في الموسفيت الاول ده، زي ما بنوضح لك هنا تاني جاي من الفلاتة على الملف على الموسفيت اللي قدامك ده، ومنه بتطلع 19 على الموسفيت التاني، من الموسفيت التاني على مقاومة، وبعدها 19 فولت بتبدأ تنتشر في البوردة نفسها. هنشوف هنا الموسفيت هل مسمع مع الأرض ولا لأ، ولكن لاحظنا هنا ان في عندي شورت على الموسفيت ده. يبقى مبدئيا الموسفيت ده فيه شورت، ولكن عندي ليك نصيحة: الشورت ده بيتلف
مش هو المسبب للمشكلة، ولكن قطعة تانية هي المسببة في تلفه، وده اللي هنشوفه دلوقتي مع بعض. يبقى مبدئيا الموسفيت ده تالف. فكينا هنا الموسفيت، وبتوصيل الموسفيت الجديد، وهنجرب دلوقتي مع بعض. طبعا هنا بحاول ان انا اعزل عشان البلاستيك او حاجة. فيهمنا زي ما قلنا قبل كده في الفيديو السابق الحالة برضو او الشكل العام تهمني زيها زي عملية التصليح او عملية الصيانة. مش كل همي ان انا اغير قطعة وفي نفس الوقت ابقى مسبب بالهوت اير ضرر للمكونات اللي حواليها، وخصوصا لو كانت مكونات بلاستيك. احنا هنا جبنا المسفت البديل، وزي ما شرحنا في القطعة الإلكترونية ازاي تقدر تحدد المكونات او المسفت اذا كان ان شانل او بي شانل. وهنبدل دلوقتي مع بعض ونشوف الدنيا هتبقى ماشية ازاي. زي ما قلنا براحتنا خالص، مش مستعجلين في عملية الفك والتركيب. ودرجة الحرارة تبقى من 5.5، من 5 ل5.5، مش اكتر من كده. وهنبدأ نركب المسفت البديل. ان شاء الله اوعدك في المستقبل يعني الصورة او الفيديو هتبقى افضل من كده ان شاء الله. احنا هنا بدلنا المسفت اللي كان عليه شورت، وهنجيب بقى المسفت القديم كده ونقيسه نشوف فعلا موجود عليه شورت ولا لا. بقياس المسفت فعلا لقينا عليه شورت. يا ريت لو حابب تشتغل في البورد اللابات لازم يكون موجود عندك باور سبلاي عشان نوضح المشكلة اللي احنا هنقول عليه دلوقتي. لما نيجي نجرب هنا بقى في المشاكل اللي زي دي، يا ريت نجرب على باور سبلاي. بمجرد ما وصلنا الباور سبلاي لاحظنا ان في عملية سحب على الباور تاني. لاحظ كده معايا، بمجرد ما اوصل الباور سبلاي بلاقي عملية سحب للامبير على الباور، وال19 بتوع قدامك زي ما انت شايف كده. ولاحظنا كمان سخونة المسفت نفسه في الحالة دي. عشان كده انا بقول لك يا ريت تشتغل بباور سبلاي عشان تضمن ان المكون اللي انت ركبته ده ما يطيرش تاني. احنا هنا رفعنا المسفت، يبقى كده عندنا قطعة تاني مسببة معانا للمشكلة. وزي ما احنا دلوقتي هنشوف مع بعض لقينا المكثفين دول اقرب يعني اتنين مكون من المكونات الالكترونية قريبة من خط 19. وبدأنا ناخد جولة كده بالابو على الخطوط 19 وخصوصا المكثفات الصغيرة. لاحظنا على خطوط 19 على البوردة في شورت مازال برضو موجود، وخصوصا على المكثفين اللي احنا شفناهم البف الصغيرين دول. وطبعا هتلاقي اغلب مكثفات البف على 19 مسمى معاك، ولكن دول لاحظت ان هم قريبين. وان شاء الله في الفيديو الجاي هوضح لك ازاي بتصوير افضل من كده تطلع المشاكل دي بالباور سبلاي. انا لاحظت ان الاتنين القريبين او المكثفين دول قريبين جدا للخط 19 وعليهم شورت ومسمع معانا شورت. فهنبدأ نفك المكونات دي دلوقتي مع بعض، مكثفين البف دول، وهنقيس جايز نلاقي فيهم حاجة هي المسببة كمان للمشكلة معانا. أكرر تاني، أنصحك في حالة إنك هتشتغل في إصدارات اللاب لازم يكون عندك باور سبلاي، هيسهل معاك الموضوع وهيلحميك أو هيوفر عليك كتير في عملية الشورت اللي انت شفتها دلوقتي، لأنك انت جايز في وقت من الأوقات تيجي معاك المشكلة دي.
وتبدل الموسفيت وتيجي تقول لي ده انا بدلته، حطيت البديل المناسب وضرب تاني او سخن تاني، فهتلاقي معاك مكون تاني سواء اي سي او موسفيت تاني او مكثف فيه مشكلة، فهيعمل لك راجع او هيعمل لك شورت برضه عليه وهيطير لك الموسفيت تاني، وده المكون التاني هو السبب في تلف الموسفيت بشكل عام. وهنبدأ نفكهم دلوقتي الاتنين. طبعا انت لو لقيت اتنين شورت جنب بعض زي كده، فك الاتنين افضل لك واوفر لك من انك تفكهم واحد واحد عشان تبدأ تقيس وتشوف المشكلة فين بالظبط. ربنا يوفق الجميع يعني. احنا هنا فكينا المكثفين دول. وهنبدأ نقيسهم. طبعا زي ما قلنا دول مكثفات ضف، مكثفات غير مستقطبة، فالمفروض مش هتديك اي قراءة خالص. طبعا زي ما احنا بنشوف دلوقتي مع بعض، قسنا طرفين مكان المكثفات، لقينا الشورت اختفى. هنبدأ بقى نقيس المكثفات الصغيرة دي. وزي ما انت شايف كده قدامك شورت واضح على المكثف البف. يبقى تاني حاجة عندنا فيها مشكلة، المكثف البف الصغير ده هو اللي عاملينها شورت او راجع على الموسفيت اللي احنا بدلناه. في حالة انك بدلته بيسخن، يبقى الموسفيت والمكثف البف ده هما اللي كانوا عاملين لك مشكلة على خط 19. بالنسبة لو انت حابب تشوف البديل الخاص بالمكثفات البف ده، انت هنا هتجيبها بالحجم. هتجيب مكثف بف برضو بنفس الحجم وهتركبه، ما عندكش فيه اي مشكلة خالص. عندي ليك بقى مفاجأة تانية، ممكن ترفعه وتشتغل عادي، ما عندكش اي مشكلة. مش محتاج ان انت تركبه اصلا اذا كان جنبيه اكتر من مكثف. يعني لو في مكثف بف تالف من الاصل 3 راكبين، فانت تقدر بكل سهولة ترفع المكثف البف اللي فيه الشورت والمذر بورد هتشتغل معاك، مفيش اي مشكلة خالص. هنا المكثف البف ده نفس الحجم. انا احب في الجزئية دي لو لقيت مكثف بف فبركبه، يعني ما فيش مشكلة. لو حابب ما تركبوش مفيش مشاكل خالص، الدنيا مش هتقف يعني، هتشتغل البوردة مفيش اي مشاكل خالص. ولكن انا حابب ان انا اركبه. زي ما اتفقنا هتجيبه بنفس الحجم، ما عندكش فيه مشكلة خالص. والمكثفات البف دي بتجيلنا كتير جدا، وهتلاقي اغلب مشاكل 19 سببها مكثفات بف زي كده. وان شاء الله الفيديو الجاي هقول لك ازاي تقدر تطلع المكثفات البف التالفة دي عن طريق الباور سبلاي. ركبه بالراحة وبهدوء خالص. طبعا في حالة تركيب البف ده تبقى درجة الحرارة عندك كويسة، وال والاير او الهواء عندك تقلله خالص، عشان خاطر لما تيجي تركب ما يعملكش مشاكل. زي ما انت شايف كده في عملية التركيب هتلاقي بيروح منك يمين وشمال ويطير وبتاع. فانت يا ريت تهدي الهواء عندك او الاير عندك في الهوت، وبهدوء وبالراحة خالص تركب.
هنا بفضل الله بعد ما بدلنا المكثف التالف وركبنا كمان الموسفيت اللي كان فيه مشكلة، وهنجرب دلوقتي مع بعض. هنشوف بقى عندنا هل الشورت موجود ولا لا. هنا بفضل الله مفيش اي شورت خالص، والدنيا على خط 19 سليم، مفيهاش اي مشكلة خالص. ادي المكون الاول الموسفيت ده التالف على شورت، وكمان المكثف الباف. بحب اعمل لك الفيديو بالتفصيل الممل وانا عملت ايه. كمان ده عندنا في شورت، يبقى القطعتين دول اللي كانوا عاملين شورت على خط 19 وكان المسببين عندك للمشكلة. واغلب مشاكل ال 19 عندك في اللاب بيبقوا سببهم قطعتين زي اللي انت شفتهم دول. نروح هنا بقى نجرب على الاول على الباور سبلاي زي ما اتفقنا، ونشوف في 19 بدأت تتوزع او موجودة على اللاب ولا لا. والتركيب الباور سبلاي ما لقيناش فيه عملية سحب او حاجة، وكمان البوردة بدأت تسحب وتشتغل وتقوم معانا بالمنظر الجميل اللي انت شايفه ده. والبروسيسور بدأ يسخن كمان، ما عندكش فيه اي مشكلة خالص. نشوف بقى هل 19 بقى موجودة وراحت فين وجت منين. بدأت 19 بتاعتك تطلع من الموسفيت اهو، وكمان المكثف الباف اللي كان عليه شورت هتلاقي عليه 19 بتاعتك، وكله دايما بفضل الله. نروح بقى هنا لللاب بعد ما قفلناه. نجيب الشاحن بقى ونجربه ونشوف بقى هل الشاحن اللمبة هتقفل ولا لا. والدنيا بقت تمام بفضل الله، مفيش اي مشكلة خالص. نجرب كده مع بعض. زي ما انت شايف اللاب بدأ يشتغل اهو، مفيش اي مشاكل خالص. بفضل الله اللاب بيشتغل، مفيش اي مشكلة خالص. ونشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله، في امان الله.